لكن اللعب هذا حد انتهى. دوام ماكو، دوام ماكو، دوام ماكو. اسمعوني، خلص اوصل صوتي. اسمع اسمع. اذا واحد يقرب للمدرسة، اذا واحد يقرب للمدرسة، لو يجي للمدرسة، لو يقطع له شارع، لو يقول دوام ماكو، الا يذبحني الله، وانا قائد الشرطة واحكي. سيدي مرخصك الا يفوت على جلدي يوصل للمدرسة. الكل تنسحب، الكل تنسحب، الكل تنسحب. اسمعني، اذا واحد يحكي بنفس يقطع مدرسه، لو يمنع شارع، لو يحرق له تاير، انهيه من الوجود. سيدي ممكن انهيه من القانون. القانون هو اللي يمشي، القانون هو اللي يمشي. بس سؤال رحنا القانون هو اللي يمشي. سؤال القانون.